ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا. سلام سلام قولا من رب رحيم. الله. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. تبارك الله. جل الصانع. إن لم تفعلوا ولن تفعلوا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. يوم ندعو كل أناس
الذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا. يا سلام سلم.